هلأ رايحين على مكان بيجمع أشياء كتيرة: البحيرات، الأنهار، الشلالات، الينابيع، الجبال والغزلان. هذا المكان اسمه واترتون. مرحبا يا جماعة. الحلقة الماضية كنا بمدينة الديناصورات أو متنزه الديناصورات، وهي الحلقة رايحين على منطقة واترتون اللي أنا بسميها منطقة شهر العسل. وسبب تسميتي إلها بهذا الاسم لأنه هي المنطقة فيها طبيعة خرافية ساحرة يا جماعة. والسبب لأنه هي صايرة جوا جبال الروكي أو بقلب جبال الروكي. ومثل ما بتعرفوا جبال الروكي هي من أحلى السلاسل الجبلية في العالم. هيك صايرة سلسلة جبلية جاية من كندا رايحة لأمريكا، وهي المنطقة صايرة على الحدود الأمريكية، يعني بينها وبين الحدود الأمريكية حوالي 20-25 كيلو. وبنفس الوقت هي المنطقة فيها هدوء غريب، ما بعرف هل لأنه هي بعيدة عن المناطق التانية أو منعزلة عن المناطق التانية، بس لما تجي على المنطقة بتحس هيك بس بدك تقعد وتتفرج على الطبيعة. وبنفس الوقت هي المنطقة فيها أجواء رومانسية غريبة، يعني هيك تحس كلها غيوم، بس مو غيوم كئيبة، لا هيك غيوم حلوة تخليك تحس انك انت مبسوط كثير بالمكان، بدك تضل تتفرج على الطبيعة وما بتحسن تمل منها. وبتحس هذا المكان بيقول لك مشان الله جيب زوجتك وتعال. على فكرة يا جماعة أنا أبدا ما بنصح العزابية يجوا على هذا المكان. إن ساعتين الطريق من متنزه الديناصورات لواترتون حوالي 3 ساعات ونص بالسيارة. هلا على قد ما المنطقة حلوة وجميلة، الطريق كمان بحد ذاته قصة وحكاية تانية يا جماعة. يعني وانت ماشي بالطريق بتحس حالك كأنه بسويسرا، كل مروج خضراء ومزارع وبيوت ريفية ومواشي. وكل ما يقرب الطريق أكتر من جبال الروكي كل ما بتحلو المناظر أكتر، وبصير الطريق ياخدك بين هي الجبال. طبعا مزيج من الحلاوة، الجمال، العظمة تبع هي الجبال، وبتبدأ الأنهار، البحيرات تطلع لك من كل مكان، يعني مناظر لا يمكن وصفها يا جماعة. هاي هم مكان من الأماكن الحلوة اللي وقفنا عنده بالطريق. هاي السيارة الحلوة اللي استأجرناها برحلتنا. هاي هلأ هيك وصلنا على واترتون. وأول ما دخلنا على المنطقة شفنا هذا الغزال باستقبالنا. طبعا هنيك شغلة كتير عادية إنك تفتح باب الشاليه تلاقي فيه غزال قدامك. هاي هلأ هيك وصلنا على الشاليه اللي استأجرناه، رح نعطيكم فكرة سريعة عنه. هاي هلأ نحن صحينا وتجهزنا، الفندق كان كتير حلو والنومة كانت كتير حلوة، وقدامي إطلالة كتير حلوة هلأ رح أورجيكم إياها، وبعدها رح نروح نطلع نكتشف واترتون.
أول ما طلعنا من الشاليه رحنا على مركز الاستعلامات بهي المنطقة لحتى نعرف شو الأماكن الحلوة هنيك. لما وصلنا على المركز قالونا في أماكن كتير حلوة وفي نشاطات كتير الواحد ممكن يسويها بهذا المكان، بس بسبب الكورونا معظم الأماكن مسكرة، ونصحونا نزور البحيرة وفندق برنس اوف ويلز وشلالات كاميرون. وهي أول شي بدينا بالبحيرة لأنه كانت أقرب شي علينا. الأجواء كتير حلوة كتير ساحرة. هلأ أنا عند بحيرة واترتون ووراي جبال الروكي، مثل ما احنا شايفين على الجبال في ثلج، يعني الجو فيها بارد جدا. طبعا هذا الجبل من الجبال، هي سلسلة جبال تمتد لأمريكا على مد عينك والنظر. الأجواء هون ما كتير باردة، يعني لابس جاكيت ربيعي، الجو حلو جدا جدا والأجواء لا توصف. موضوع السكن هون أنا كنت أكل همه شوي لأنه منطقة جبلية، فخفت إنه ما يكون في سكنات جيدة. حتى لما لقيت على بوكينج مواقع تانية سكنات وفنادق، هي مو فنادق، بتصير مثل شاليهات. فرغم إني لقيت كتير شاليهات بس كنت متخوف ما تكون نظيفة أو ما تكون جودتها ممتازة، بس لقيت في كتير شاليهات وبأسعار جيدة ونظافة كتير كتير حلوة. هاي هون في ألعاب للأولاد وملاعب سلة وتنس أرضي، يعني يبدو المكان مخدوم حتى للعائلات لما يجوا. هلا خلصنا من البحيرة وطالعين على فندق برنس اوف ويلز. طبعا يا جماعة أي حدا بده يعمل شهر عسل أو بده يعيد شهر عسل بنصحه يروح على هذا الفندق. الإطلالات من هذا الفندق خرافية يا جماعة، خرافية. منظر البحيرة الضخمة بين الجبال، الشاليهات اللي على البحيرة، الأجواء رهيبة، الغيوم، المروج الخضراء، الجبال حوالين هاي المروج، يعني مكان قمة في الروعة.
هلا نحن خلصنا من فندق برنس اوف ويلز والبحيره اللي بتجنن الحلوه كتير قدامه، وهلا نحن رايحين على كاميرون ووتر فولز، شلالات كاميرون في واترتون. Left onto Fountain Avenue. هيا يا جماعة، هلا نحن عند شلالات كاميرون، منظر ساحر، منظر كتير كتير جميل. طبعا في مسار جبلي، اذا هون شايفينه هذا مسار جبلي بودي كمان لشلالات اكبر واجمل، بس مشكلة ما معنا وقت كتير لانه لازم هلا نطلع على منطقة كاناناسكس، راح نشوف فيها اشياء حلوة كتير. هاي هلأ صار وقت الغداء، وهذا المطعم شكله هيك لفت نظر. وهاي طلبت سمك مقلي مع البطاطا، تفضلوا معنا. جدا جدا سمك طيب. هاي بعد الغداء هيك طالعين نتمشى ونعملكم جولة هيك صغيرة بالمنطقة. هاي سيارة غريبة لفتت نظري، نظامها مثل نظام البسكليت، الظاهر انه بأجروها بالساعة. هذا الشاليه بينته كتير حلو لانه على البحيرة مباشرة. هلا بعد ما تغدينا هذا الغداء الطيب طالعين هلا على طريق تقريبا مسافته 25 كيلو. الميزة بهذا الطريق انه المناظر فيه جدا حلوة وجميلة. بعد ما نمشي بهذا الطريق وناخذ لكم كم فيديو حلوين فيه، راح نطلع على كاناناسكس، منطقة حلوة كتير حسب اللي قريناه بالانترنت، اتوقع كتير راح تعجبكم. وهلأ هيك نكون وصلنا لنهاية جولتنا بواترتون. إذا عجبتكم هاي الرحلة يا جماعة لا تنسونا من اللايكات والشيرات والسبسكرايبات يا جماعة. ضغطوا على زر السبسكرايب الموجود تحت هذا الفيديو، ولا تنسوا تعملوا لنا كومنت حلو، لأنه الرحلة الجاي رايحين على منطقة كاناناسكس راح تعجبكم كتير. مع السلامة.